لا تحزن إن الله معنا فأنزل الله سكينته عليه وأيده بجنود لم تروها وجعل كلمة الذين كفروا السفلى. سبحان الله. وكلمة الله هي العليا والله عزيز حكيم. سبحان الله. سبحان الله. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحان الله. سبحان الله. إن في هذا لبلاغا لقوم عابدين وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. سبحان الله. قل إنما يوحى إلي أنما إلهكم إله واحد فهل أنتم مسلمون؟ سبحان الله. فإن تولوا فقل آذنتكم على سواء. وإن أدري أقريب أم بعيد ما توعدون. فإن تولوا فقل
إنه وإن أدري لعله فتنة لكم ومتاع إلى حين سبحان الله سبحان الله قال رب احكم بالحق سبحان الله وربنا الرحمن المستعان على ما تصفون بسم الله الرحمن الرحيم سبحان الله سبحان الله والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى وللآخرة خير لك من الأولى ولسوف يعطيك ربك فترضى وللآخرة خير لك من الأولى ولسوف يعطيك ربك فترضى بسم الله الرحمن الرحيم ألم نشرح لك صدرك ووضعنا عنك وزرك الذي أنقض ظهرك ورفعنا لك ذكرك سبحان الله سبحان ورفعنا لك ذكرك ألم نشرح لك صدرك ووضعنا عنك وزرك الذي أنقض ظهرك ورفعنا لك ذكرك فإن مع العسر يسرا إن مع العسر يسرا فإذا فرغت فانصب وإلى ربك سبحان الله سبحان الله بارك الله. ما شاء الله سبحان الله فإن مع العسر يسرا سبحان الله إن مع العسر يسرا سبحان الله سبحان الله क्या बात فإذا فرغت فانصب وإلى ربك
سبحان الله سبحان الله صدق الله